المجتمع المدني يعني بوصفه العام هو مجموعة من البشر بيحاولوا ان هم يعملوا تدخلات مجتمعية بهدف تحقيق بعض الأهداف التنموية في المجتمع، أو إن هم بيسدوا فراغات النظام العام مش بيقدر إن هو يحققها. العمل المدني في مصر وإن كان دوره الفعال جه متأخر شوية، لكن لو عايزين نبص على دور المجتمع المدني نبص على أي نموذج للدول المتقدمة. المجتمع المدني ده من أهم محركات الدول المتقدمة. يكفي إن احنا نبص على الولايات المتحدة الأمريكية ونشوف نسبة مشاركة المجتمع المدني في ملفات استراتيجية وقومية زي التعليم والصحة. اما نبص على أرقى الجامعات العالمية نلاقي إن هي كلها منظمات أهلية. العمل الأهلي في مصر مهم جدا في أي حتة في العالم. ما هو زي ما بيقولوا مثلث التنمية، القطاع العام والقطاع الخاص والقطاع الأهلي. فلا يوجد تنمية في أي مكان في العالم من غير دور القطاع الأهلي، القطاع المجتمع المدني، دور المؤسسات الغير حكومية بكل أشكالها وألوانها. من غيرهم مفيش حياة أصلا. وعلى حسب تقدم المجتمع، على حسب قوة المجتمع المدني فيه. المجتمعات المتقدمة كلها تلاقي المجتمع المدني قوي جدا. مجتمع زي مصر المجتمع المدني مش قوي قوي، بس في الآخر دوره كبير جدا. في المنظومة الصحية بالأخص الحقيقة، وبالذات في مصر، المساحات ديت أو المشاكل أو يعني مواطن الضعف اللي موجودة في المنظومة الصحية كبيرة جدا، وبالتالي المجتمع المدني الحقيقة بقى ليه دور أساسي في هذا الكلام. وفي أشكال كتيرة جدا الأدوار دي، منها اللي بيقدم الخدمات زي المستشفيات الخيرية أو اللي تبع الجمعيات الأهلية، منها اللي بينظم الخدمات وبيحاول ان هو يغطي فئات اكتر من الجمهور من خلال نظم تأمينية مختلفة او طرق مختلفة لتنظيم الخدمات الصحية، منها اللي بيقدم مساعدات مباشرة في صورة أدوية أو علاج، منها اللي بيتعامل مع الحالات الأكثر احتياجا زي اللي محتاج عمليات أو غيرها. والدور الجديد الحقيقة اللي المجتمع المدني بقى ليه دور مهم جدا فيه دلوقتي هو فكرة الرقابة على الخدمات، وفكرة تمكين المواطنين من إن هم يبقى هم بنفسهم الموتور اللي بيشغل المنظومة الصحية بشكل مستدام. دور المجتمع المدني في أي دولة هو جزء لا يتجزأ من مسيرة الدولة، نجاحها، وصولها إلى أهدافها، لأن الموضوع مش موضوع إمكانيات فقط. من أهم أدوار المجتمع المدني إن هو بيتبنى قضايا هو اللي بيعرضها على المجتمع أو بيتكلم عن المجتمع بالنيابة عنه، وبالتالي هو عنده أداة اتصال مباشرة مع المجتمع، مع الشعب، في إطار القوانين والتشريعات، ولكن بيصل مباشرة للمواطن. المجتمع المدني أكبر بكتير من العمل الخيري، الناس بتخلط الاثنين. المؤسسات الدراسية الغير ربحية ده جزء من المجتمع المدني، والمؤسسات الحقوقية ومؤسسات حقوق المرأة ومؤسسات البيئة ومؤسسات حقوق الطفل، كل المؤسسات الغير حكومية والغير هادفة للربح كلها مؤسسات مجتمع مدني. القطاع الخيري في مصر ضخم جدا. الجمعيات بقى الغير هادفة للربح وهدفها العمل الخيري بكل أنواعه وأشكاله ده حجم مهول في مصر برضه، رغم أنه ضعيف في المقاييس العالمية، بس بمقاييس مصر هو موجود وقوي وفعال ومفيد. الشغل اللي احنا مركزين فيه جدا في المشروع بتاع بوابة التقييم المجتمعي للمستشفيات، اللي هو احد المشاريع اللي المجتمع المدني بشكله الأعم مسؤول عنه. المبادرة دي الحقيقة فيها أكتر من 50 جمعية أهلية ومنظمة من منظمات المجتمع المدني شريك فيها، وبيشتغلوا بهدف إنه يبقى فيه آلية للرقابة المجتمعية على الخدمات الصحية سواء اللي بيقدمها القطاع الخاص أو القطاع العام، وبالتالي نقدر خلال الآليات ديت إن احنا نتابع التقدم اللي بتقدمه مقدمي الخدمات الصحية أو المستشفيات المختلفة، ونراقب عليها مراقبة مجتمعية بتمثل وجهة نظر الجمهور أو وجهة نظر متلقي الخدمات أو المرضى بشكل خاص. اللي يلخص إنجاز 57 هو الشعب المصري. كل طوائف المجتمع المصري والشعب المصري أيسر طريقة لشكر الشعب المصري على وقفته مع 57 ان احنا نقول له المستشفى دي ملكك. بنيت اكبر مستشفى سرطان اطفال في العالم كله، جهزتها باحسن التجهيزات الطبيه، ودربت احسن كوادر طبيه النهارده. برامج الزماله مع جامعات زي جامعات هارفارد بتشهد للاطباء المصريين في مجالهم مش بالتميز
لا، بالتميز والتفوق. المشروع ده شغال دلوقتي بقاله سنتين، وفي السنتين دول قدرنا ان احنا نغطي 11 محافظه. ابتدينا الحقيقه بمحافظات الصعيد، وبقى في كل محافظه في مجموعه من المقيمين المجتمعيين اللي اكتر من 80% منهم سيدات الحقيقه، وبيقوموا بعمليه التقييم المجتمعي للمستشفيات، بيقعدوا مع المسؤولين، بيعرضوا لهم المشاكل اللي موجوده، وبيتكاتفوا مع الجهات المختلفه بهدف تحسين الخدمات الصحيه اللي بتتقدم. وده نوع الحقيقه من العمل المجتمع المدني هو الوحيد اللي عنده القدره ان هو يعمله، وبالتالي اهميه دور المجتمع المدني في حاجه زي كده اساسيه عشان نقدر ان احنا نحقق تنميه مستدامه للمنظومه الصحيه، مش مجرد مجهودات بتخلص مجرد ما انتهاء الفلوس اللي هي مخصصه ليها يعني.